سلام عنا هبلي كما يصنعكم خبركم تملكتنا نسعات زمرصنا يوم زيناتات وشت عدنوت أنا بخون كنبلينا مسانا صنحو أوردا دوقعة تنبين بمقنيات معالت حربنياتات عصمتي سوات حربنياتات نام كان مقابر بخبر كعرفو خمس تقبرة تحبيرو أفتا وردا عصمتي سوات حربنياتات وحس كاب زي كون بوتا تلعيلو نبرتي توكلت حربنياتات أمرا رحان أبز ترخبلو أب العسا مكان مقابر بكبر كعرف تغيرلو وانا محضري وردا دوقعة تنبين أي تقبرة كيروس أرقاوي سوات حربنياتات من تهزبو من كبر عدو من زخافلو كبر مسواتي كبر خوهابو سلزلو بخبر عرفن أدلي حلوة خجبرلون يجبا إلهم دايركتور معقابن ملمعن حرقتات مكان مقابر حربنياتات تجراي أي تبرها تخلو عزمت سوات حربنياتات أم مكان مقابر بخبر عرف ناي مقبار سرح ناي كل كفال حبرة السب حلاف نتيلهم كم تصاب حبري تركب حزبي وردا دوقعة تنبين أبزوا دبوب تجراي زنب زلو زحش شفان ماي لعل 36 هكتار مريت بزتفلاليو زراعتي 5 شفنه ممرحي حرشا زوبا دبوب تجراي أفليتو حلاف ممرحي حرشان لمعات قد أرن زوبا دبوب أي تملأكو هايلة أبزح زقوان أفتا زوبا أبزر كبا ورداتات بمتأنن بشفانن زحش زناب بمهلاو حارستوت بمقبي عرسم نخخلو عدل زهبيلوم بتزنب زلو شفان زناب لعل 36 هكتار مريت بقانج أزراعت 5 شفنون ليصوم حرستاي تازوبا نتزناب أبربحان موعال زحجزو سمويا حرشان حارسوتن دما سلطنا 5 توهابه أي تملأكو هايل حبيروم كم تصاب هافت بسرات أب كتما لامات أزركب ملو قدامي بركي بيت تمرتي كوخوب صباح بسنك خوينات حدا بتحيو أم فرراس كم زركب محبرسب إثي بيت تمرتي قليصوم رئيس ممهر تا بيت تمرتي ممر حلوف ألمايو ممرح كفلتات إتا بيت تمرتي بمفر راسهم أب كيدي ممهار مستمهار تأقام كم ستفترة قليصوم إت بيت تمرتي نخطقنن سرع كيدي ممهار مستمهار نخجمرن دما نبراي كتما لامات أبتحيتو خفت ممهر حلوف ألمايو تقوي عميبل تصاب ركب حزبي كتما لاماتا أو كتما مقالة كفلا كتما عد حقي أسر حويس تباهله ما أخل أقلقلوت حكمنا كنكننا أمرو تمرقو حلاف بيروت عنا تقراي دكتور أمانيل هايلة بسنكي جونسايدا وكينات ستفترة محبر قطبا وقلولاو بركت زبالة حبرت سب نتعنا وتقاما أمرو تقاليعو أبزر كبرلقوان إذا عينت ما أخل حكمنا مخفاتو آمسكينوم حلاف بيرو محبراو قداي زودو كيروس اتما أخل بمخفاتو نحبرت سبنا عبيد عنا وأقلقلوت زهبن قالوت سب حافتن زملكتمون نزسنا تكبار كسعبون تلابين نامناي وصا زينا نتنسجر حيلتات دعم سريع أبطقا دوب إيرتران بورت سودانن دبداب درون أكايدو حيلتات وصوص دقف ميازي 26 كلتشحن 10 شوعتن عامة مرت أب بورت سودان أبزركب وتادراو معرفو نفرتي مدقعت سب ألبو نفاريت كمز فتصمو سراوي السودان أفليتو حيلتات وصوص دقف أمونغو تواقعت حيلتات إتهاجر قونسي خابزو لعجميرو أبزكايدو مدقعتات أبلعل إتاق أندي ما أخل وتادراو منكس السودان زخونت بورت سودان مدقعت خفتصم نفل مأوانيو وهابك قال سراوي السودان نابيل عبد الله RSF أم مبرقاويت ودباويت كتما قيح بحرين زركب مدبر أير عثمان دقينا علامة بمقبار بزحات أطفئن زتفقا سب ألبو نفرتي كم زونجف قليزو اتبوتا مخزنن أقحوتن قل سيفيليوان مسالة اتاتن كم زخونون حبيرو الله أبز قصلو حدث معلتات أستاد حموشتا كنتال زمزن فنجال منقراخور هوا نامريت كود مخانو تفليتو زي بسوفيت حبرت أب شحن 970 عامة مرت فرنجي نابت أفرزت الأخ كوسموس 480 كلتن ستسيمة منقراخور ناب بلانيت فينوس يقعز كوانتا نبرة بسنك تكنيكا وتأقامات أب كانت مدرخص أنح كم استجددت أبصاب BBC ملاخد معز علت أب قص بلانيتنا خمز ودق زي تفلت إزي منقراخور تمرامرتي
ስነ ፍልጠት ግና ኣብ ቀዳማይ ክፋል ወርሒ ጉንበት 2025 ዓመተ ምህረት ፈረንጂ ክኸውን ትጽቢት ከም ዘለዎ እዩ ቢቢሲ ጸብጺቡ ዘሎ ሓደ ክኢላ ንዜና ቢቢሲ ሩስያ ኣብ ዝሃቦ ሓበሬታ ኣብ መንበረ ኣባይቲ ናይ ምውዳቕ ተኽእሎ ከም ዘለዎ ዝገለጸ ኮይኑ ብርክት ዝበሉ ተመራመርቲ ስነ ፍልጠት ድማ ኣብ ማእኸላይ ምብራቕ ማእኸላይ ኤስያን ደቡባዊ ምብራቕ ኣውሮፓን ካፍቶም ክወድቀሎም ዝኽእል ቦታታት ምዃኖም ኣብሪሆም ከም ዘለው ጸብጻብ ቢቢሲ የመላኽት نسعات زز مرزنا يوم زيناتات نزيوم يمثلون يروم حبيركم ناس لتصنحكم كاب لبينا نمسكن لوام قبل كده مساكم تصنحين سنة كذا